من الشعر حكمة. زهرة القرشي أو قدر حبه الثانية، لأنه رسول الجمال ومرسل السماء ذات البدور إلى الأرض ذات الزهور، تتداعى الأيدي إليه تهديه جورية عرضت نفسها على السماوات والأرض والجبال والإنسان، لكن الزهرة وفاء والجوري لدى الفرسان بيعة. زهرة جوري حمراء تعبئ شدقيها من كأس نداها فجرا في البستان، تمتص الشفتين وتسأل من يهديني، من يهدي عيني لصلى الله عليه وسلم أحمد طه القرشي العدنان. قال البحر أنا أهديك، وقال النهر أنا أهديك، وقال الرمل، وقال الصرو، وقال الصمت الراقد في الحجر الصوان، لكن أعطينا العنوان، لكن أعطينا العنوان. ضج الكون بصوت مثل الرعد يقول أنا أولى بالزهرة والمبعوث إلي، أنا الإنسان، أنا الإنسان، لكن أعطيني العنوان. قالت سيروا نحو مدينته يهديكم نور الهيبة والإيمان، تدفعكم ريح خضراء وتحرسكم عين الرحمن، تهديه الجورية صلى الله عليه وسلم بنت تسكن في حي شعبي قرب المسجد في وهران، يهدي الزهرة شرطي في دولة مالي يعبر بالصبيان طريقا يشكره جمع الصبيان، يهدي الزهرة رسام هندي يخلط كالسحار الروعة في الأقلام وفي الألوان، يهديها ربان يقطع قلب البحر الأبيض أسبوعيا يعرف كيف يحب الموج رسول الله وكيف تهيم به الحيتان، يهديها تلميذ راق يغرسها في دفتر رسم يسقيها باللون الأحمر يعجبه لون الرمان، تهديها في الشرق عروس تشبك من شهر تقريبا ليل نجوم في الفستان، تهديها أضغاث نساء ينجبن الشهداء بعكا تحت القصف برغم الظلمة والأحزان، تهديها في الشام دمشق وتخفي عن عينيه الدمع وتستر آثار الدخان، تخجل كيف تقول له عن طفل يرضع أما ماتت في حوران، يهديها بالحب مدير يعرف كيف يطأطئ حين يمد الكف بزهرة حب للعدنان، يهديها بالشوق سفير عين منذ الصيف الماضي في عمان يفتح مصحف جيب ظهرا كي يسقي بالدمع جنائن آي التوبة في القرآن، يهديها في مصر طبيب لم يؤمن بالثورة يوما يعمل في مشفى للدولة في أسوان، يهديها في مصر محام يهتف ضد رئيس الدولة منذ شهور في الميدان، يهديها في القيد سجين ينتظر الإفراج قريبا، يهديها حراس السجن مدير السجن، ويهديها السجان، يدخل شيخ في الخرطوم ينادي يا أم الصبيان هات الورد لطاها هاتي، هل ترضين بأن يتخلف عن طاها
أهل السودان يجلس فوق سرير المشفى، شخص يرسم بوسة حب في الجوري وفي الريحان، يهديها بالشوق الغامر يفضحه وادي الأجفان، يهديها بياع عطور قرب الروشة في لبنان، يهديها مرمي فوق رصيف الليل حزين جدا منكسر قلق جوعان، يجمع ثمن الزهرة عاما من صدقات ذوي الإحسان، تهديها في الكوخ عجوز يخجل منها الفقر المدقع، باعت نصف أواني البيت وشرشف تخت من كتان، كي تهديه الزهرة يوما إن أحياها الله قليلا أو إن كان الحلم الرائع بالإمكان. يهدي الزهرة شيخ الجامع صلى الفجر ومال قليلا يسند ظهرا للبنيان، سالت يده فوق الصدر أحس بشيء كالبركان، هم الزهرة يكوي الشيخ وتكشف كيته العينان. يهدي الزهرة شاعر فصحى حرك حركه فتحرك قلب القهوة في الفنجان، هز قوارير الألفاظ وصب المعنى في الأوزان، ألقى بيتا من شطرين وسلمه بنت الجيران، صرخت قلبي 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 تأكله النيران. يهدي الزهرة رجل أعمى مد الكف وقال بهمس، أين تولوا وجه الله وأين تمدوا كف حبيب تقبل أزهار العميان. تهدي الزهرة بنت رئيس الوزراء السابق، تهديها أم المسؤول على الطرقات، وتهديها بنت السلطان، يهديها نجار يصنع كرسيا لقراءة ورش في غرناطة كي يرضي جدا أمويا أخرجه ملك الإسبان. يهديها صياد ظباء في يده بارودة حب يسأل عن بعض الغزلان، هربت حين رأته يغازل عينيها ويغني آخر ما يعزف للصيد من الألحان، يسأل عنها الماء المالح والقيصوم على الكثبان. يهدي الزهرة حارس مرمى من باريس، من باريس وزار أخيرا باكستان، أعجبه التسبيح فأسلم ثم اختار مدينة أحمد سكنى من دون البلدان. أهديها وأنا المسحور بحب الضوء وعشق براعم حب محمد في الأغصان، أهديها يا سيد قلبي يا مولاي ويا مصباح القلب الطافي فوق جنون الموج الأزرق في الطوفان، أهديها فاقبل يا روحي يا أحلى ما ولدت حواء وأروع من فرج الشفتين ببسمة ود عن أسنان. أهديها وأعود قليلا نحو الخلف أعرف نفسي في إذعان، عبد يعرف أن الزهرة تعني الموت لدى العشاق وتعني إخلاصا للقبر لدى الفرسان. من الشعر حكمة.